قال لك اف دو اكس ايكال اكس كاري موان 4 اكس بلس 3. فراكم شوفوا هنا كلشي هنا ماشي يقول لك دغيا سي طابلو دو فارياسيون. انا غادي نمشي معكم بدا زيتاب اللي نورمالمون تيتحطوا في الاسئله ديال التمرين. اول ايتاب تتحسب ليميت كاين دي اف. حنا هادي ديجا الدومين ديال الديفينيسيون ديالها هو ار سي اون فونكسيون بولينوم صافي. نحسبوا لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني حيت هما لي بورن ديال ار. عافاكم هاكا تكتبوا لا ليميت هاكا ايغال ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديالاش تنغومبلاسي اف دو اكس بلا فالور ديالها كامله. عاد ديك الساعه تنشوف موراها الا كان شي شونجمون ولا شي حاجه. علاش بغينا نحسبوا على ليماج؟ لا على قبل بالطابلو دو فارياسيون حيت الطابلو دو فارياسيون الا ما عندناش ليميت مع لي زيماج ما يمكنش. يكفي على قبل يحتاج ليميت صافي. هذه فونكسيون بولينوم اكس طون فيغ لانفيني دونك تناخذ لو تيرم دو لا بويسونس كبيره اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكس كاري اللي هي بلس انفيني. هادشي فاشيل. ليميت اكس الاولى مشات بقى لنا ليميت اكس الثانيه لا بورن الاخرى ديال ار اللي هي موان لانفيني. ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني ديال اوكس 2 ناقص 4 اكس زائد 3 بلا ميم فاصون قلنا اكس طون فيغ موان لانفيني دونك لو تيرم دو لا بويسونس كبيره موان لانفيني كاري هي بلس لانفيني. هما حسبنا لي ليميت الاولين. طابلو دو فارياسيون باش نديرو لا فارياسيون شي خصنا نديرو الدريفه بريم على ديريفي. في الحقيقه هي لا فارياسيون. الا عقلتوا على داك لو طول اللي كنت تحسبوا تي ا بي عقلتوا عليه. لا انت ماشي عقل بطبيعه الحال. تكون عاقل في هذه اللحظه يكون شي ماتش الوداد ولا شي حاجه موان اف دو بي على ا موان بي. الا كان هذا بوزيتيف راه تيكون كرواسونت. الا كان نيجاتيف تكون ديكرواسونت. راه نورمالمون هذا هو لا فارياسيون. هذا هو بريم. هنا من جات بريم هذا هو الاصل ديالها. حنا ما نضيعوش الوقت فاشي باش الدريفي كاينه واحد اي راه جات من هنا. راه جات من هنا فهمنا. بحال قلنا تي اكس ا و اكس طون فيغ ا فهمنا. المهم ما عليناش. قلنا الا بغينا لا فارياسيون ديال اون فونكسيون تيخصنا نحسبوا لا فونكسيون ديريفي. بارفوا تكون هما ديجا مسولينا عليها وحنا تنديروا لها ليتود دو سين فهمنا. او الا ما سولوناش عليها وقال لك لا فارياسيون تندير لا ديريفي وتندير ليتود دو سين ديالها على حسب لي تكنيك ديال ليتود دو سين. في هذه الحاله حاله بوحدها. وكاين حالات اخرى اللي ما تنحتاجش ندير هذه الطريقه اللي بنخدم بها دروك. اول حاجه اف بريم دو اكس قلنا هي اش هي اكس كاري موان 4 اكس بلس 3 بريم. لا ديريفي ديال اكس كاري هي 2 اكس. لا ديريفي ديال موان 4 اكس هي موان 4 3 هي 0 مشات في حالها. هذه ا اكس بلس بي لو سين ديالها فاسيل. تنحل ليكواسيون اف دو اكس ايكال 3 2 اكس موان 4 ايكال 0 2 اكس موان 4 ايكال 0 ايكيفالون اش لقينا اكس ايكال 4 سور 2 اللي هي 2. ودابا غندير طابلو دو سين. ها هو طابلو دو سين ديال اف بريم. الا قلت لك لا فارياسيون ديال اف ما تنديرش طابلو دو سين ديال اف تندير طابلو دو سين ديال اف بريم. عقلوا عليها راه تتلف. اكس الدومين ديال الديفينيسيون قلنا دائما في هذه الفوق هذا تيكون الدومين ديال الديفينيسيون ديال اف هي اف بريم. دونك موان لانفيني راه ماشي ديما موان لانفيني بلس لانفيني على حسب ديما الرجل. شاف اف بريم قلنا ال سانول فين في 2 عطيكم ار سين دو اسم سين دو ا اللي هو ا اللي مضروب في اكس وتندوز من الزيرو موان. مزيان. قلنا الا كانت اف بريم نيجاتيف اف elle est décroissante. الا كانت اف بريم بوزيتيف اف elle est croissante. ها هي دونك اف هي décroissante. دابا نديرو تما اف دي اكس حتى هي صحيحه. غير هنا ليكسبرسيون اف بريم دو اكس elle est négative وهنا لا فونكسيون اف. ولكن كي تكتب اف دو اكس صحيحه ما هادشي ما فيهش مشكل. ماشي هذا هو المشكل. هادو هي دي نوطاسيون هذا بلس لانفيني. هنا ديجا حسبنا لا ليميت في بلس لانفيني بلس لانفيني. لا ليميت في موال رسولوا علاش كنا تاخذوا ديك الساعه دوك لي طابلو بهذيك الطريقه. اش خصني ندير هنايا اف دو 2 اف دو 2 خصني نحسبها خصها تبان جوستيفيكاسيون 2 كاري موان 4 فوا 2 بلس 3 اللي هي 4 بلس 3 7 موان 4 اللي هي موان 1. وما تنحسبوش لا سميتو ليماج في الديريفي. لا تنحسبوها في لا فونكسيون في لا الفلانيه. فونكسيون اف دو 2 قلنا هي موان 1. علاش حيت هاد لا لين ديال اف كله وهاد لا لين ديال اف بريم دو اكس وهنايا ديال اكس فهمنا. اشيما سامبل هذا. جينا لا كيسيون 2 قال لك مونطري كو اف admet une fonction réciproque f moins 1 sur l'intervalle de plus l'infini en déterminant j son domaine de départ. Il a les résultats هو خاص نسموها f. Il y a la restriction ديال f sur 2 plus l'infini. فاهمين؟ on a
F علاش كونتينيو كاين واحد البروبريتي غتلقى من بعد حيت elle est dérivable ديجا حسبنا لها بريم فهمنا حتى هي راه كاينه إلا حسبنا لا بريم يعني راه دونك dérivable. الا كانت dérivable donc elle est continue automatiquement صافي وإلا ما كانش continue elle n'est pas dérivable on a F est continue حنا غنقولوا حيت polynôme est continue sur R en particulier sur 2 plus l'infini. علاش car f est une fonction polynôme ياك car f est une fonction polynôme صافي هي لا كونتينيتي بوحدها كافيه لا ستريكتو لا خصنا لا مونوتوني sur l'intervalle 2 plus infini فاش يكون x كاين ما بين 2 plus infini f كي دايره في هنايا croissance strictement croissante ما نقولش croissante نقول strictement croissante ها هي et on a قبل كنا تنقولوا ايه continue direct ما بقاش et on a f est strictement علاش ما كيقولوش لنا واش ريسيبروك كيفاش ما فهمتش باش كنقول لك ساعه continue لا حيت ما تكونش عندنا لا فونكسيون انا كنت قلت لكم continue غير باش تحفظوا القاعده est strictement croissante sur 2 plus l'infini ها هي قلنا دابا continue strictement croissante alors f مالا f admet h une fonction réciproque donc zama c'est une bijection réciproque f moins 1 sur h من intervalle قلنا sur 2 plus l'infini f admet une fonction réciproque f moins 1 sur 2 plus l'infini sans domaine de départ يعني domaine de départ ديال f moins 1 صافي son domaine de départ سماونا هما ج ج دائما ردوا البال داك الانترفال اللي اف كونتينيو فيه و ستريكتومون مونوطون فيه تندير ليماج ديالو باغ اف اللي هي وتمشي للطابلو احسن حاجه هو الطابلو اللي هو موان 1 بلس لانفين ها هو من هنا حتى من تحت حتى الفوق كان فيرمي الا كان عندنا فيرمي اوفير وكانت كرواسون تيبقى فيرمي اوفير كان ديكرواسون تيولي اوفير فيرمي صافي لا طبعا ما كاينش كونتراديكسيون هادي ليماج ديال 2 وهادي لا ليميت في بلس لانفيني حتى لهنا جاوبنا لا كيسيون 1 مع 2 بقاتنا لا كيسيون 3 اللي فيها شويه ديال تعرفيش فاعل كنحلوا معادلات فهمتي ودلتا راه خصكم تعرفوا ليه المهم يلا دلتا تنديرو حاجه خلاص بحالاش قربات لي لا ما اللي فيها هذيك المعادلات ديال ما عرفت اكس بلس بي لا سي اكس بلس دي اسميتها كاين ديتيرمينون ما تكونش هكا ما تكونش هكا ضرب زاء وسطين وزاء الطرفين حسن صافي عافاكم شوفوا هنا قلنا رطول باش بغينا حنا اش بغينا نلقاو في لا كيسيون ديتيرميني اف دو بغينا اف موان 1 دو اكس قال لك بور توت اكس ابارتونون ا جي اشنو هو الجي هو موان 1 بلس لانفيني بطبيعه الحال هو الدومين ديال الديفينيسيون فوالا تنديرو اكس سو اكس ابارتيان للدومين ديال الديفينيسيون ديال اف موان 1 اللي هو موان 1 بلس لانفيني فوالا اي y appartient à h لهاد الانترفال صافي تتفرجوا فاميلي جاي لا شكون تيتفرج فيه شنو هو فاميلي جاي لا تاع سيت ماكفارلاند وهاد السيريه ديال المخيات لا تكمل لا مخيات كبار لي زانيم اسمع ماشي مشكل يلاه ماشي مشكل لا موتيفاسيون بواحد كوتي ما زوينش دماغكم شتت بليز او موان قلنا المهم ما عليناش قلنا دابا خصنا نلقاو اف موان 1 قلنا اكس ابارتيان للدومين ديال الديفينيسيون ديال اف موان 1 راه باينه اف موان 1 دو اكس دونك هاد اكس خص يكون ابارتيان لانترفال ديالها y هي علاش نقلبوا ليه اف موان 1 دو اكس خص لي زيماج ديال اف موان 1 يكونوا في 2 بلس لانفيني حيت فونكسيون ريسيبروك ايكيفالون قلنا اف دو y ايكال اكس اشنا هي اف دو اكس خصنا نرومبلاسي فيها اكس ب y هي y كاري موان 4y بلس 3 ايكال اكس فين ولا نكونيوني واش اكس ولا y دونك دلتا بيكون على حساب y ماشي على حساب اكس صافي دونك اش بغا تعطينا y كاري موان 4y بلس 3 موان اكس علاش خصنا نجيبو اكس حيت باش نديرو دلتا ليكواسيون اللي كنا تعرفوا هي اكس كاري بلس بي اكس بلس سي ايكال 0 دونك الا ما كانش ايكال 0 الا درت دلتا راه خطا فاهمين دونك سي كون ندير ايكال 0 باش نديرو دلتا خصنا بوتي تا بوتي بي بوتي سي فاكم تخدموا بحال هكا بوتي تا هو الكوفيسيون ديال y كاري
اللي هو 1 petit b هو الكويفيسيون ديال y و petit c هو اللي مضروب في حتى شي y اللي هي 3 moins x دلتا ليكسبرسيون ديالو ما تتبدلش هي b كاري موان a4c 4c 4c راه هي هي الضرب تذكرتيني ضرب كوميتاتيف a4c صافي ويلي a3c اس سي كاتا سي 4 يلا. موان 4 فوا 1 يلا صافي اشياء دغيا تبدا بدا من الضحك كتنساو انا كنا تنقراو الشيطان والبحر. نتوما ديما سبوها في الشيطان لا عرفتي علاش نهضر ليا دابا خاصني ننسى دوك الفروض لا صافي مشاو الله يعاونو اون باس اوت في الشوط بريكين باد يلا شوفوا هنا يلا شوفوا هنايا موان 4 بيسونس 2 هي 16 موان 4 فوا 1 هي موان 4 فوا 3 هي موان 12 موان فوا موان بلس 4 اكس اللي هي 4 بلس 4 اكس فهمنا دلتا بوزيتيف علاش بوزيتيف دلتا اكس قلنا فين كاين موان 1 بلس لانفيني x appartient à moins 1 plus l'infini. Donc h, x plus x كبر moins 1 كاينه ولا لا؟ حيت كاين à droite 2 moins 1 implique حنا اش بغينا دلتا هو 1 plus x دونك خصني نزيد واحد هنا ونزيد واحد هنا الله يجازيني بخير دونك 1 plus x كبر من زيرو ونضرب كلشي في 4 4 فاكتور 1 plus x وشنو هو هذا هو دلتا دونك دلتا il est positif. Il a qu'un delta positif, donc l'équation شحال عندها solution deux solutions y1 ماشي x y حيت حنا تنقلبوا على y هو l'inconnu y1 قلنا هو اش moins b plus la racine de delta sur 2a et y2 حنا غنسميو y1 de x حيت il est en fonction de x صافي وغنسميو الاخر y2 de x اللي هو اش moins b moins la racine de delta sur 2 عفاك ماشي تعاودو ما تملوا ما تعياو موان بي شنو هي موان بي دونك بي تنقلب ليه الاشاره بي نجي لهنا ما باقيش نمشي لهادو اللي درت دونك موان بي هي 4 بلس لا راسين ديال 4 بلس 4 فاكتور 1 بلس اكس اللي هو هذا سور 2 و y 2 شنو يعطينا هي 4 موان راسين ديال 4 فاكتور 1 بلس اكس sur 2 هاد 4 راه تتعاجي حتى كنت تنسمعها 4 تولي تجي زوينه لقينا y1 y2 لا ميثود اللي غتخدموا بها قلنا نتوما دابا بالنسبه لليكونومي هو اشنو غادي نشد واحد اكس نعوض الدومين ديال الديفينيسيون ديال اف موان غنعوضوا في y1 و y2 عفاكم عمركم تاخذوا هاد لابور هاد موان ديما كتكون زيرو زعما لا ماشي ديما زيرو لا غير الا كان زيرو ديما زيرو 1 2 داكشي تيكون ساهل وبيحل لكم مشكل حتى ولا فهمتيني سطات المليار فوالا 6 المليار مثلا مزيانه زوينه فهمتيني غادي الناس سالوا الامتحان وباقي انت تحسب حتى العشيه وتقدر تجي معك الفرض هادشي هذا هو لافونتاج ويجيبوا لهم وفي الاخر بما انت ما باقيش زدت لنا بدات زيرو وغادي يكون ساد زيرو اللي حطيته ولا جا حط لك يلا هذا الضحك الحامض تاع سمارت المهم ما ديروش موان ما ديروش حيت بتعطينا الميم ريزولتا فيهم صافي ولكن انكلود لانترفال لا ما عمرك تاخذ ديك لابور ديما دخل شويه صافي غادي ناخذوا y1 2 0 نعوض y1 ديال 0 هو اش هو 4 بلس غاسين ديال 4 فوا 1 حيت هي 1 بلس 0 على جوج اللي هي 4 زائد جوج حتى هي غاسين دو 4 بيمشي فحال هذاك الشيء بلاتي اخر شي واحد يقول لي ما منين جبنا هذه حيت 1 بلس 0 هي 1 1 فوا 4 هي 4 sur 2 فوا غاسين racine de 4 il y a 2 donc 4 plus 2 il y a 6 sur 2 donc il y a 3 هذا y1 2 0 بغينا نشوفوا واش appartient l'intervalle moins 1 plus l'infini appartient وبطبيعه الحال عوضنا الاخرى ما تكون il n'appartient pas هاد لا ميثود راه ني با اكسبتي بالنسبه نورمالمون سيونس مات ولا سيونس اكسترا ما تيقبلوهم تيقبلوهم هاد اللعيبه هادي y 2 2 0 اش بتعطينا تعطينا هي 4 moins racine de 4 عوضنا بزيرو صافي لا ميم فاصون sur 2 plus 1 plus 0 هي بلوس غاسين 4 2 لا موان y 2 حسبنا في الاول بليز درنا ديال بلس تعوض. دابا تنعوض فيهم بغات هنا هي 4 moins 2 sur 2 اللي هي 1 1 n'appartient pas à l'intervalle 2 plus infini voilà
n'appartient pas le moins 1 2 plus l'infini. هذا 2 ربطوا معايا البال حيت l'intervalle ديال les y حيت قلنا y appartient le 2 plus l'infini. هذه n'appartient pas le 2 plus l'infini. بحال هادي Donc إنا وحده في هادو اللي appartient l'intervalle de plus l'infini اللي خص يكون فيه les y. بطبيعة الحال هو y1. Donc اشنا هي f moins 1 de x et y1 de x. D'où quel que soit x appartient moins 1 plus l'infini, f moins 1 de x égale. Voilà, باقي تقدر تسامبليفي هذه ما نسامبليفيهاش باش ما نضيعوش الوقت. عطاتك هي 2. وفينالمون اللي بغيتينا اللي بغيتو تمشيو تخرجوا ديك لا غاسين بغيتينا هي 2 بلس غاسين ديال 1 بلس x. هذه اللي حطوها لنا في وطني. لا هو الا حطوا لكم ما جاوش خصك تقول لا صافي خصك الفلاقه وفي شي بلايص حساسه. صافي تخدمها هي 6 ماشي مشيت معاك شحال وهي شفت من الصباح. لا حيت الا فتيتها شتا ولقيتها في امتحان مثلا واخا ما تلقاش هذه في امتحان وما جاوبتيش عليها غادي نجي نخرج لك في دارك وانت تخرجي عينيك. والله الا من الله ربي شي